عليكم البنات، كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير في صحة جيدة ان شاء الله، وهذا الفيديو لقاكم في احسن الاحوال. المهم البنات اليوم جيتكم فيديو جديد. المهم غدوزوا معايا النهار ديالي في الدار، المهم نهار عادي وصافي، الروتين ديالي العادي المعتاد. بالنسبة للناس الجداد مرحبا بكم عندي في القناة، انا فاطمة من قناة شاديه. كنتمنى تعجبكم القناة ديالي والمحتوى اللي كنقدم فيها، وكنتمنى ما تبخلوش عليا ب les likes ديالكم والتعاليق ديالكم الغزال اللي غينوروني في القناة ديالي. والناس القدام الدار داركم هادي، شكرا بزاف على المتابعة ديالكم ليا. المهم البنات خليكم معايا نتشارك معكم النهار ديالي كيفاش كيدوز، بحكم انه هاد الايامات كنت غير في الدار، يعني ما كنت ما خدامه ما والو، حتى من بعد عاد نبقى نتشارك معكم الروتينات ديال الخدمة والدار وداك الشيء. ايوا هنايا البنات بديت اول حاجة يلا داك الدجاج اللي كنت غسل معكم في الفيديو اللي فات، عاد حيدته من داك الحامض وداك الشيء وشللته من هذيك الترقيده وداك الشيء. المهم بديت نطيب منه الغدا، وفي نفس الوقت هذاك الدجاج حطيته بيت سقطر ليا من الماء باش نرجعو للفريغو. صراحة البنات كندير ليه واحد الطريقة زوينة، ماشي كنقسمو هكا في كل بلاستيكه بوحدها. شفت سميتو كتاخذ هكا ديك اللعيبة اللي كنقردوا عليها القراده ولا كل واش تيقول لها، هذه كتستفي فوق منها الدجاج كامل وكتدخلها للفريغو حتى كيبدا يقصح شوية باش ما يجمدش ليك كامل على بعضياته. المهم حتى كيجمد وكتجبديه وكتهزي كل طرف بوحدو وكتجمعيه في بلاستيكه ولا في boîte. فاش كتبغي الدجاج ديالك كتجبدي كل طرف بوحدو، يعني كتجبدي القياس اللي بغيتي. كانوا عندك الضياف غتجبدي القياس اللي بغيتي، كنتي بغيتي بحال هكا غير شي طاجين ولا شي حاجة كتجبدي القياس اللي بغيتي. هكاك درت ليه انايا البنات في هذا الفيديو، ما عرفتش واش صورت اللقطة ولا لا. المهم هنايا هزيت القياس ديال الدجاج ديالي غادي نصاوب منه غديوه. ايوا يا البنات سخفت، وليت كنسخف غير بالهضره. المهم هنايا هزيت واحد شوية الدجاج درت عليه العطريه كاملة بصيله وغادي نشحر وغادي نصوطيه. كنتمنى الفيديو ديال اليوم ينال الاعجاب ديالكم. الروتين ديالي بحالو بحال اي مرة في الدار، مهم غير روتين تحفيزي الناس اللي كتكون تصبح عيانه وداكشي. انا صراحة من هذوك الناس اللي كنصبح عيانه وما قادرة ندير والو، ما قادرة لا نشقى لا والو، ولكن فاش كنجبد شي فيديو هكا ديال الشقا ولا ديال شي وحده كدير شي روتين، صراحة كيولي عندي رغبة انني نشقى وانني حتى انا نوض وندير شي حاجة، ماشي بالضرورة نصور، وانما المهم حتى انا كتولي عندي ديك الرغبة انه ندير شي حاجة، ندير شي، المهم نوض هذاك النهار. ما كتصبحيش مالا ما باغا ديري والو، فهمتي؟ يعني بحال كتموتيفاي كتاسبيري. المهم هاديك هنايا البنات قربت شوية الثومه، درت شوية القزبر بحكم القزبر حتى هو كنت مغسلاه ومنقيه وداكشي حتى هو قربته ودرت شوية تشحر ليا. ايوا هذا ما كان، هذا هو الفيديو ديال اليوم البنات. كنتمنى ينال الاعجاب ديالكم وما تبخلوش عليا ب les likes والتعاليق ديالكم زوينين. وشكرا بزاف الناس اللي تضافوا عندي للقناة جداد. صراحة هاد الايام كنلاحظ انه بداو كيتزادوا عندي ناس جدادين، مرحبا بكم، نورتوا قناتي والهلي يخطيكم عليا. وشكرا بزاف للدعم ديالكم والتعاليق ديالكم والمشاهدة ديالكم الفيديو، والله الا كتفرحوني والهلي يخطيكم. ونخليكم البنات مع الفيديو. كنتمنى الفيديو ديال اليوم ينال الاعجاب ديالكم ونكون خفيفة وظريفه على قلوبكم والهلا يخطيكم عليا، وشكرا بزاف. البنات مني ساليت الشقا وساليت الجميع ودوزت الشفاف على الدار وجمعت الدنيا كاملة، جيت نصاوب العصير اللي بغيت نرافقو مع الغدا. درت هنا داك خيزو اللي سلقت. صراحة البنات هذا العصير هذا كيجي في المذاق le goût ديالو ديال ال mangue، كيجي زوين والله العظيم. المهم البنات انا درت القياس ديالي انا وسميتو، ودرت هنايا دانون ديال ال mangue واحد، ودرت السكر حسب الذوق، وكنطحنو كيجي المذاق ديالو غزال وزوين الصراحة البنات، ما تشبعوش منه. كنتمنى تجربوه. وهذه الغديوه ديالنا وهذا يخطيكم عليا.